بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه وانقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا إنا سنلقي عليهم قولا ثقيلا إن ناشئة الليل أشد وطئا وأقوم قيلا إن لك في النهار سبحا طويلا ويسجد ربك وما تحبط عليها تبطيلا رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا فصبر ما لا يقولون يرجوهم حظا جميلا أظن المكذبين والنعمة عليهم قليلا إن لدينا أنكالا وجحيما وطعاما غصة وعذابا أليما يوم تجف الأرض والجبال وكانت الجبال كثيبا مهيلا إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا فرعون رسولا فعصى فرعون رسولا فاتخذنا عذابا قليلا فكيف تتقون إن كفرتم يومئذ يحشر الولدان شيبا وإن السماء فطرت به فإن فطره مفعولا إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا إن ربك يعلم أن تقوم أدنى من ثلثي الليل نصفه وثلثه وطائفة من الذين معك والله يقدر الليل والنهار علم أن سيكون كتاب عليكم فقل ما يسر منه القرآن علم أن سيكون منكم مرضى وآخرون يقولون من الأرض يبتغون من فضل الله وآخرون يقتلون في سبيل الله فقل ما يسر منه وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وتقرضوا قرضا حسنا وما تقدموا من خير تجدوه عند الله وخير وأعظم أجرا واستغفروا الله إن الله غفور رحيم.